خرافي تسمع صوتي وأنا أعرفها وهي تتبعني. صوتك جميل وما أروعه، لما بحسه أو أسمعه بلقى الأمان، ومهما كان ضعفي مهان عليك تمنعه. صوتك لمست حلاوته في تصرفاته، ظهرت طيبته في معجزاته، رقيق التعامل معز الأرامل، كالإنسان الكامل والله بذاته. صوتك صوتك لأنه أجمل صوت، ليه سلطان وغلب الموت، بيشفي بلمسة بكلمة وهمسة، وآلاف بالخمسة أشبعهم قوت. صوتك صوتك نادى العازر قام بعد الموت ب4 أيام، وسط البلاء حزن وبكاء أحيا الرجاء وأعطى سلام. صوتك صوتك مرة قال فكان، أمر فصار بقدرة وسلطان، ليكن نور أسماك وطيور، أراضي وبحور وكله بإتقان. صوتك لأنه عذب ورقيق، يأمن ويضمن مخاطر الطريق، لو تناديه بشوق لأتونك تلقى طوق، ويتحول لضوء وليس حريق. صوتك قمر الريح حداه، طيب كل حزين عزاه، لو تايه هارب فمواج وتجارب، بكرة القارب هيوصل مرساه. صوتك عذب ونغمه مريح، هادي برغم هبوب الريح، سحابه نار يهدي المسار، ومر الأبار يحليه المسيح. صوتك جماله فاق العقول، صادق بيوفي لما يقول، ده ملهوش مثيل ولا يعرف مستحيل، بيشفي العليل ويقدم قبول. صوتك تملي بيوحشني، لصحراء غمره بينعشني، طعام ومياه روح وحياة، نفس الإله اللي معيشني. صوتك لاحظته في كل الكتاب، كل اللي قبله عمره ما خاب، هيفضل ضماني أمن وأماني، انشودة زماني بطول الذهاب. صوتك لإسره أجمل ذكريات، خير للقادم بدليل اللي فات، ضراع الرعاة كفايتي معاه، ومنايا رضاه حتى